السلام عليكم ورحمة الله خوتي خواتاتي، تنتمنى تكونوا في صحة جيدة، تنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. كما تلاحظوا بالنسبة لهذا الصالون، هذا الصالون كامل مكمول. عندنا هذا الصالون هذا اللي هو champagne زائد vernis طوموبيل اللي عطى واحد اللمعان. كما تلاحظوا هنا بالنسبة لهذا الموديل هذا اللي هو simple زائد الصمته من التحت. عندنا côté فيه 13 سنتيم وعطانا واحد الصمته هنا من الجنب. كما تلاحظوا عندنا هنا ثلاثة الفرماجات وجوج كوانات اللي هما عطاو واحد الجمالية في الصالون. كما تلاحظوا هنا بالنسبة لهذا l'éponge هذا، هذا l'éponge هذا راه واحد النوع اللي هو 3 بصمة وعطى واحد الصورة جميلة. كما تلاحظوا هنا بالنسبة لجنود الخفاء ديالنا اللي هما عندهم واحد الدور كبير للعمل ديالنا. كما تلاحظوا هاد البريضه هذه اللي هي 3D عطات واحد اللمسة مزيانه في ال côté. كما تلاحظوا هنا بالنسبة لهاد ال MDF اللي هو فوق السدادر، راه هذا غالبا ال client اللي تيحتاجو، وكاين بعض الخطرات تنديرو blanche فقط. كما تلاحظوا هنا بالنسبة للعمل اللي تنحاولوا نديرو واحد الفيديو باش ال client او الزبون يبان او يشوف الخدمة، طريقه الخدمة او طريقه العمل كي تنخدمو. عندنا صالون ربما فيه 3 متر على 6 متر ونص اللي عطى واحد الصورة جميلة. خوتي خواتاتي، باش ما نطول عليكم تنتمناو تكونوا في صحة جيدة. ما تنساوش تابوناو معنا وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله.